السلام البنات، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في صحه جيده. جبتكم اليوم واحد العصير اقتصادي بزاف بزاف بزاف. كنصيبو غير بالماء والفواكه اللي عندكم في الدار. خاص يكون غير الليمون. بالنسبه لي خاص يكون غير الليمون ولا شويه الحامض، كيجي زوين. الكثافه ديالو جد معقوله، والاهم من ذلك انه اقتصادي وما يحتاج كثره المكونات. ندوزو المكونات، طريقه التحضير ديالو. هنا غادي نحتاج معكم ليمونه وحده وجوج تفاحات. كيف يمكن لكم تستبدلوا اي فاكهه باش ما بغيتو. المهم ليمونه وحده، يعني برتقاله موين وجوج تفاحات يكونوا مغسولين بطبيعه الحال مزيان مزيان. غندوزو نقيو البرتقاله ونقيوها من دوك العظيمات ديالها. وبالنسبه للتفاح غادي نحتفظوا بالقشره ديالو، يعني كنحيدوا ليه غير العظم اللي كاين لداخل. القشره كنخليوها. القشره راه غنيه بالالياف، في حين القشره البيضاء ديال الليمون راه ما عندكم ما ديروا بها. يعني ملي تكونوا تنقيو فيه كفروا فيه شويه في التنقيه باش تحيد هذاك القشره البيضاء. صافي كيف كتنقيوه من العلف باش ما يجيكمش شمر. وناخذوا الكاس ديال الخلاط الكهربائي ديالنا، غنحطوا البرتقال ونحطوا التفاح. ويمكن لكم ديروا التفاح، البنان، بوعويد اللي عندكم في الدار، البطيخ اللي كاين، التلاح اللي كاين عندكم في الدار. يمكن لكم طحنوه غير بالماء. اقتصادي ساهل ماهل، يعني في دقيقه غتوجدوا هذا العصير وهانتوما شاربين كويس ديال العصير ديالكم رائع. غنطحنوه بالماء فقط، والكثافه ديالو كتجي يا سلام. غنطحنوه مزيان في الخلاط الكهربائي. وهنا الكثافه كيف اللي بغيتو نتوما، واش كتبغوا العصير جاري ولا كتبغوا عاقد شويه. المهم انا تعجبني موين، ما جاري ما عاقد. صافي. كنطحن مزيان وكندوز نكب في الكويسات. شوفوا الكثافه كتجي يا سلام. والاهم من ذلك انه اقتصادي، وبغيت نشاركه معكم. وحنا مقبلين على الشهر الفاضل، غتحتاجوا ضروري، غتحتاجوا مع الفطور ولا مع العشاء ولا مع السحور. ها انتم شوفوا الكثافه ديالو رائعه. نتمنى الفيديو يعجبكم وتجربوه وينال الاعجاب ديالكم. خليتكم في راحه الله، والى فيديو اخر ان شاء الله.